مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناتي يامي كيتشن سويت زون. اليوم رح أقدمكم وصفة سهلة وسريعة ومميزة، وصفة بطاطا كومبير التركية، وهي عبارة عن بطاطا مشوية ومحشية، وهي من الوجبات السريعة والصحية لأنه فيها خضار متنوعة وبتعتمد على البطاطا المشوية وليست المقلية. كمان منضيف إلها الجبن والصوص اللي بيعطيها الطعم الرائع. تابعوني لنهاية الفيديو حتى تتعرفوا على طريقة تحضيرها، وبالذات طريقة تحضير سريعة جدا، ليست كالطرق الأخرى بالفرن، ولكن رح أحضرها بطريقة تانية. رح نحتاج في وصفتنا حبات بطاطا بيتراوح وزنها من 400 إلى 500 جرام كل حبة، وخضار مشكلة مثل فلفل أخضر أو ألوان مقطع إلى مكعبات، ذرة معلبة، فاصوليا حمراء معلبة، زيتون أسود مقطع شرائح، زبدة بحرارة الغرفة، جبنة موزاريلا مبشورة، وبصل أخضر مقطع ناعم، وسور كريم أو ما يعرف باللبن الحامضة. خلونا ننتقل هلأ لطريقة العمل. رح ناخد حبة البطاطا اللي ذكرت لكم وزنها ما بين 400 إلى 500 جرام. رح نغسلها ونشطفها وننشفها، وبذكركم إنه لازم حبة البطاطا لما تختاروها يكون شكلها جميل وحلو ولائق ومناسب للتقديم. ندهنها بالزيت اللي مضاف له قليل من الملح من جميع الجهات بالفرشاي، وبنرفعها بصحن بالمايكروويف لمدة 10 دقائق. واللي ما عنده مايكروويف بإمكانه يعمل فتحة في حبة البطاطا ويلفها بورق القصدير ويحطها في فرن حرارته من 180 إلى 200 درجة مئوية لمدة ساعة. بعد مرور 10 دقائق على وضع البطاطا في المايكروويف، هيك بيكون شكلها مستوية وحجمها أقل شوي. رح نعمل فتحة بالسكينة في أعلى البطاطا ونفتحها، ونحاول نفتحها بالطريقة الموضحة أمامكم. عشان هيك أنا حطيتها في صحن عميق حتى ما يخرب شكلها. حنضيف إلها معلقة ونص كبيرة زبدة بحرارة الغرفة، معلقة كبيرة جبنة موزاريلا، ورشة ملح. مقادير هاي انت بتلعبي فيها زي ما بدك، يعني ممكن الإضافات هاي تضيفيها زي ما بدك، يعني ممكن تزيدي ممكن تقللي حسب الرغبة. بعد ما ضفنا هذه المكونات بواسطة المعلقة أو السباتولا حاول نمزج لب البطاطا المستوي مع المكونات اللي أضفناها حتى نحصل بالنهاية على مزيج ناعم متجانس بيشبه الماشت بوتيتو. والعملية هاي رح تستغرق معك من 2 إلى 3 دقايق وانت بتقلبي الخليط الداخلي للبطاطا مع المكونات الجبنة والزبدة والملح. بعد ما تكوني حصلتي على خليط متجانس من البطاطا المهروسة، بنبلش نحط الحشوة في البطاطا. رح نبدأ بالذرة. كميات اللي رح تضيفيها هذه حسب الرغبة، برضو بدك تزيدي بدك تنقصي، هذا حسب رغبتك. رح نضيف الفاصوليا الحمراء، أنا حطيتها بشكل طولي. طريقة تقديم كل واحد مختلفة عن التاني، بتقدر تقدميها زي ما بدك انت كمان. حطينا هلأ فلفل أخضر مكعبات، بإمكانك كمان تضيفي فلفل أحمر وفلفل أصفر مكعبات، العبي بالألوان زي ما بدك. هنضيف زيتون أسود مقطع شرائح كمان، بإمكانك تضيفي جزر مبشور كمان، بازيلا،
شمندر مبشور، زي ما بدك. ورح نضيف الساور كريم اللي هي اللبن الحامضة، ونزينها بالبصل الأخضر المقطع شرائح ناعمة جدا. واللمسة الأخيرة اللي رح نضيفها الفلفل الأسود المطحون خشن. هيك وصفتنا صارت جاهزة. بتمنى إنها تكون عجبتكم وجربوها لإنها فعلا لذيذة وطيبة، وصحة وميت هنا.